اول تحضيرات تشعبين. شنو؟ شعبين. شنو تشعبين؟ شعبين، شعبا معناها. ماكلة. يا حاجة عيني. البنينة. فحلة، الحاجة البنينة تحضرها. عسلامة يا جماعة، ويكم باش نحوالكم يا عبوزيكم كما يقولوا فيها. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير، ورمضان على الابواب كما يقول فيها. نحن اليوم هبطنا لشارع الحبيب بورقيبة لهنا تحديدا في تونس العاصمة. خلينا نشوفوا العباد بدات تحضر رمضان، بدات تقضي في قضية رمضان، شنو محضرين رمضان. يلا تابعوا معنا الفيديو يا جماعة، وما تنساوش قبل ما تتابعوا الفيديو ما تنساوش like واشتركوا بالقناة وتابعوا الفيديو، تابعوا. عسلامة. ما احلى زينك في بالك. انت احلى. شنو كما يقولوا فيها، شنو هبطت تحوس لهنا ولا هبطت تقضي هكا قضية؟ نحوس. ديما حواسه كما إيه. يقولوا فيها. عندك وقت معين باش تحوس فيه والا لا؟ oui، نهار راحتي. نهار راحة، نهار ثلاثة نهار راحتك، الدنيا والعكس الطفلة ذي. باهي، كي نقول لك رمضان على الابواب كما يقولوا فيها، ان شاء الله كل عام ورمضانك مبروك. تحضر الرمضان والا لا؟ اكيد نحضر رمضان، نحضر الفاح، نحضر التنظيف، نحضر الماكلة. يا الحاجة عيني. البنينة. فحلة، الحاجة البنينة تحضرها الرمضان. انت معرسة ولا؟ لا. تعاون ميمتك معناتها. إيه. شنو هو الطيب معها الحقيقة هاي؟ الحاجة نحبها مانا نطيبها. الحاجة اللي تحبها انت تطيبها. والله ايش تعمل مثلا؟ شنو هي الحاجات اللي تحبها وتطيبها؟ طارت، طاجين، مكرونة. حاجات الماكلة السورية نقولوا نحن هكا هاو. هكا. هكا يزي والحقيقة بعد ما تاكلوا في رمضان والكل، غسيل الماعون على شكون؟ علينا. لطف يا رب، هذه يعظم مني نهار كامل معون يحل في راسي، ما فهمتش علاش انا. التي والقهوة بعد السهرية. عليك انت. علينا. تخرج للمدينة العربي في رمضان ولا؟ لا. jamais، تبقى قاعدة مع العائلة وكويس. قاعدة في القاعدة مع العائلة وصاحباتي أما ما نهبطش المدينة العربي نمشي. عمرك ما حضرت في رمضان للمدينة؟ jamais. oui. تونسية وعمرك ما مشيت للمدينة العربي في رمضان؟ لأول مرة في التاريخ يا جماعة. نحن رمضان متسمي علينا في تونس، يقول لك بعد شقال فطر الناس الكل تهبط للمدينة العربي تعمل كويس تاي اخضر. هي قالت لك ليه في داري. oui. شنو تحب تقول للناس الكل بمناسبة رمضان؟ نقول لهم ان شاء الله عامكم مبروك، وان شاء الله عام خير من العام اللي تعديوا علينا يا رب. ان شاء الله. سلمى. شنو احوالك؟ لاباس. انت وبنوتك ماشيين تقضيوا رمضان ولا مازال بكري الحقيقة؟ لا لا، ها مش نقضيو على رمضان. مازال تحضيرات رمضان. كيفاش تحضروا رمضان؟ قبل بقديه؟ قبل كان يحضروا، تو ما عادش يحضر. بالله؟ والله. قبل كنت تحضر وكل الحوسة. قبل وكل حوسه، تو ما عادش. توا كيفاش؟ اللي كتب. اللي كتب على ربي، رزق على ربي. وانتي الحقيقة يا بنوتة تعاون امك في الكوجينة في رمضان والا لا؟ نعاون. الحقيقة شنو تعرف تطيب هاي؟ كل شيء. كل شيء. شنو تعاونك؟ تقلي معاك البريك؟ تعاون. حط الطاولة. مغرومه مغرومه. الحمد لله يا ربي. مغرومة. يعطيكم الصحة. باش حاسيلو يا جماعة هاكا باش نعرفوا الأسوام الصحيحة والعباد تقضي ولا مازالت ما قضيتش. هانا جينا لل marché لهنا تاع برشلونة كما يقولوا فيها، جينا هنا خلينا نشوفوا العباد بديت تحضر من تو رمضان ولا مازال عليه بكري. يلا تابعوا معايا الفيديو. عسلامة. عسلام. ايش نحوالك؟ لاباس. عامل جو مع الحوت والدنيا في ال marché؟ هكاك شوي شوي. كما يقول فيها، نقولوا لك نحن رمضانك مبروك وكل عام وانت حي بألف خير. هاي. بديتش تحضر رمضان؟ لا مازال. مازال بكري. تحس مازال بكري؟ شنو هي اول تحضيرات توا رمضان؟ اول تحضيرات تشعبين. شنو؟ شعبين. شنو تشعبين؟ شعبين شعبا معناها. شنو تشعبين شعبا؟ تقص معناها على كل شيء. تقص على كل شيء. مازال بكري. هاي مازال بكري. تعاون المدام نتاعك في الدار في رمضان لا، ولا؟ ما نعاونش. لا سي علي، لا، ما تعاونهاش. نعاونش. بعد شقال فترة تغسلش معاها الماء؟ لا لا، بعد شقال فترة نمشي نقمر. بعد شقال فترة تمشي تقمر؟ تقمر. في النهار تصوم، في الليل ذنوب، هكاك هكاك. يتسحر في الميس هذاك. تعرف ايش اللي يتسحر؟ صاحبه فضحه وقال له ضي يتسحر في بلاصة أخرى مش في الدار. يتسحر في الميس هذاك، سحوره معاه الميس نتاع القمار. خمسة وخميس. اسمعك شوية غرد شوية أمورك. وما تحبش تبطلها العادة ذي ولا لا؟ غادي والله ما هكاك سنسونا. سنسو. باهي، شنو تحب تقول للناس؟ نقول للناس ما تقمروش في رمضان، وشعب قبل 40 يوم. وارجعوا لربي وسايب عليكم. ان شاء الله تطبقهم انت يا ربي. نهاركم زين، عسلامة. الله يسلمك. شنو احوالك؟ احوالي لاباس الحمد لله. منين انت يا الخو؟ انا جزائر. من الجزائر، يا مرحبا بناس الجزائر، منين من الجزائر؟ العاصمه. العاصمة. به قل لي انت مقرر باش تعدي رمضان في الجزائر غادي والا في تونس هنا؟ لا لا، ان شاء الله نعديه في الجزائر ان شاء الله. ونص في تونس. بالك النص انا بالك النص لهيك. فهمتك. ان شاء الله. باهي، الحقيقة انت تعاون المدام، تعاون الوالدة في رمضان ولا لا؟ إيه لازم تعاون الاولاد، نعاون الوالدين وكاع. الحمد لله يا رب. لازم نفوتهم انا مع الوالدين ومع كاع. انت متزوج؟ متزوج، عندي ثلاث اولاد الله. باهي، انت متزوج ومعناتها وتخلي وتهز مرتك وترمز معناتها بحذا امك. voilà ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. شنو تحب تقول لميمتك؟ وانت نشكرها والله يطول لنا في عمرها وان شاء الله نعبيو رمضان بخير ومليح وهذاك ان شاء الله. ان شاء الله. إن يا شاء الله ربي. يا رب. كيف جاتك الفكرة انك تجي لتونس ولا هذه مش اول مرة تجي لتونس؟ لا ماشي اول مرة هذه. مش اول خطره. ماشي اول خطره، انا نروح ونجي ومن ذاك هذه. تمشي وتجي من اجل الخدمة والا لا؟ خدمة تحواس وهذا واش كاين. كل شيء. هذا شنو هو ال domaine مثلا اللي تخدم فيه؟ ال domaine انا نخدم ال plâtre انا. تخدم؟ نخدم ال plâtre، القبص الزبص الزبص. شنو؟ الزبص. شنو القبص. الزبص؟ القبص. شنو؟ القبص القبص. إيه. إيه. شنو؟ والله لا فهمتها يا جماعه، حصيل نخدم الجبس. الجبس. ما شاء الله فنان معناتها في الديكور يسلمك. والكل. الديكور وكاع الديكور، نخدم الديكور، نخدم style marocain هذاك. ما شاء الله. الله. باهي، حسب رايك ما قررتش انك تطلع لبرا للخارج، الدول الاوروب معناتها انك تخدم غادي والا لا؟ بالك l'Europe رحت من ذاك وليت حبست. حبست. وليت حبست. وين ترتاح اكثر، في l'Europe ولا في الدول العربية؟ الدول العربية خير. عسلامة. الله يسلمك، الدول العربية أخير. احسن. أحسن. انت تفضل الدول العربيه. voilà عادي، الدول العربية أخير. تحس روحك في بلادك. عايش في بلادك ومسلمين وكاع، ماشي كيما نقولوا وكله ال goût تاعو وكله واش يحب هذا شنو تحب تقول للناس معناتها اللي قاعدة تهاجر وتخدم البرة؟ تقول لهم ابقاو في بلادكم، اخدموا في بلادكم. إيه كيما نقولوا خبزه وخلاص، هذا ما كان، كله خبزه تاعو فين يروح وخلاص، هذا ما كان. هو ماذا به كي يجي بلادو ويعيش في بلادو مليحة، ولكن بلادو ما عاطيهاش كيما نقولوا. من لازم. من لازم، هذا ما كان من يعطيك لازم. الصحة و merci beaucoup، مرحبا بك في تونس ورمضانك بارك مبروك. الله إن فيك. شاء الله يبارك فيك. عايشك. وصحة رمضانكم عايشك وتعيشوا ان ويعطيك شاء الله. الصحة.